عايشة. J'ai le son. عليكم السلام. حميدة صاحبي، ماشي حميدة خويا، وكي توحشتك حميدة صاحبي كي توحشتك. لا، ما كان لا توحشني، ما كان لا توحشني. لا لا، ما كان لا توحشني، انا خوك زيادة ماشي صاحبك. صاحب ما كايناش، كاين خو ولا ما كانش. Tu es d'où? Je suis de Paris. سلام حميدة، قال لك قشيحة. Non، ما هادي ça me fait pas rire parce que قشيحة مسكين خويا. غير باش نقول لك خويا احمد محمد، ماذا بينا نضحكو، نروح نضحكو على كيعيطوا له هذاك général اللي داوه يدفنوه ب char، نضحكو عليه، نديرو عليه sujet. قايد صالح قودين، ما هذاك مسكين قشيحة راه مريض مسكين، les reins، les deux reins تاعو fonctionnent pas، مريض مسكين مريض والله. اروح نضحكو على واحد sujet. ناضو كي راكي غاية لاباس احمد، سمعني غاية، سمعني غاية قايد صالح، سمعني غاية. انت كي شغل داوك في طنق باش يدفنوك، شغل الناس يدوهم normal، يدو غير في سربيته، شغل قريبة، والطنق هذاك يدخلوه معاك في القبر. نضحكو على قايد صالح، والله قايد صالح تبهديلة. على بالك هواري بومدين من داو يدفنوه الله يرحمه ويوسع عليه. شوف الناس ما يكونوا ملاح، الناس ترحم عليهم. داوه moto قبر تاعه قدام كاع الناس، والله خويا ما شاء الله دفنوه normal. عاد تديه في طنق، اش غادي نديرو له؟ غادي ندو له le corps تاعه ميت، ما حنا نحترمو ميت، مسلمين حنا ما يقوم ميت، زعما غادي نضربوه معكم. داوه في طنق الرب العالي blindé، وتقولي تهرس ولا تضربه ب roquette والو ما يبوجيش والو، roquette ما تخدمش فيه، طنقو كاع هادي واحد ما يدخل عسى عليه. كنت راح دوكا مقبرة تاعك كاين العسة. حنا مسلمين خوتي، مات مات راه فرعون، ما ندخلو كيش ما نقولو له ولا صاي مات بينك بين مولاك. كي داير فرعون وين يبان معاه فرعون؟ الناس قاعد يدخلوا ال musée تاعها يطلعوا عليه رمسيس، طلع عليه يا normal pourtant داير دار. دار في قوم سيدنا موسى بني إسرائيل، دار فيهم بني إسرائيل بكري اليهود كان الدين تاعهم كان دين حقيقي، كانوا على حق ما كانوش على باطل. وفرعون كان يضربهم، كان الولد تماك 20 عام مسكين يموت، كانوا يخدموه à 20 ans. C'était يموتوا، كانوا يموتوا à 20 ans، على بالك بها. ها بكري كانت مزيرة الدعوة. ماشي انا je préfère، انا نكذبش عليك بكل صراحة، انا واحد مريض كيما هكا خاف منهم، مرضى خاف منهم، بصح هذا ميت مات عاش غاية وكاع عاش كي كان عايش الاخرى grade garde du corps، طيارة تديه منا، هليكوبتر تحطه منا، كافيار كان يتقهوى به. انا ناكل في التمر، حنا غير تاع تمر وحليب، تمر حليب، ويعايرو فيا وكاع. كاش من نهار هو عايروه قايد صالح، كانوا يعايرو فيه في ال live وكاع. الحمد لله يا ربي. مريض مريض مسكين قشيحة مريض، زيد مش شموها كاع اسمها وراح لي مراسي. المهم ماه مسمياتها، فاهم؟ تعيطهش حرام، تعيطها. حكينا على الناس اللي داروا في المسلمين وداروا على جالهم. دركا الناس راهي تضرب الصاروخ وراهي تاكل ليكسطا وراهي معلقة. هضرنا على الناس اللي خرجوا الناس من الديانات تاعهم، هضرنا على هادو الناس. ما تهضرليش على واحد مسكين مريض مسكين ساكن quatorzième. هضر لي على الصح. راك stressé خويا، tu es un peu stressé. نيشان باديدو، باديدو يعرف. حكي لي على الناس اللي خسروا مسلمين. ماكو راهي l'Algérie دركا بلاد تاع كي دايرة، تنخلع دركا. كورونا تاع كي رانا. ماريكان كانت خايفة منا. دركا صاروخ بوطي. لا نجي نخدم فرنسا، لا نجي نخدم فرنسا. مرا مسكينة هذه بكري، شعر ربي تغفرنا يا ربي. بكري كانت المرأة مسكينة ما كانش عندها باش توكل ولادها، هذه بكري يا شيخ. ودركا أخي الكريم كيفاه دركا؟ J'imagine même pas. Je pourrais même pas imaginer. هذه بكري ومرأة مسكينة elle était obligée باش تروح تخدم باش توكل ولادها. هذه اللي تقد توكل avec les moyens اللي عندها، كاين اللي ياكل وكاين اللي يشوف. باش نحكي لكم خوتي، c'est pas donné. هادي ماشي انا راجل، انا ناكل ولا ما ناكلش normal، فاهم؟ Normal، tout à fait normal. تبغي دير لي يد فوق قبر كاع ما سمعش بيك. علاه انا من تقول لي قايد صالح داوه في char في طنق باش يدفنوه، ça reflète de شرا يقارع فيه طنق على دايه سوريا دايه باش تدفنه صاحبي، ديه normal قدام الشعب، normal الشعب غادي يرحم بالك. حنا نحترمو موتى، ميت مات، ما غاديش نروح نضرب له قبر تاعه وكاع، مات مات ربي يرحمه، فاهمين؟ على نحكي لكم على امهات مساكين تاع بكري، تاع البلاد تاع الجزائر بكري كانت صعيبة بزاف بزاف بزاف. وين تحارى دركا بالكورونا بالحراك بالشرا واقع، فاهم؟ كانت الدعوة صعابت بزاف بزاف بزاف. كي راهم يديرو الناس عباية، j'imagine même pas مساكين الناس كي راهم يديرو هادو الامهات، ماشي تاع هنا تاع فرنسا، هادو تاع la Suisse، هادو تاع فرنسا تاع هنا تاع كيسموه la crème fraîche، حنا نعيط لهم هادو تاع la crème fraîche، هادو la crème fraîche. نحكو على بنات بلادنا تما، parce que sauf اذا راهم عايشين راهم يكذبوا علينا. نحكي لك l'époque تاعنا، بالك ماشي كيما l'époque تاع دركا. Imagine الناس مساكن شي كي يديرو ياكلو، راك فاهم؟ كي يديرو باش تحرق ولدها الا مسكين يحرق باش يجي باش يخدم على امه، parce que مال الولاد ما يرضاش على امه مسكينه باش دير n'importe quoi، فاهم؟ Donc au lieu كون كانت عندنا بلاد ما فيهاش خيانة و l'économie تاعنا تكون طالعه، كون رانا طلعنا l'économie تاعنا، كون رانا قربنا بزاف بزاف بزاف، وكون راهي الام عندها شي تاكل وكل عائلة عندها شي ياكلو، قراءة القرآن وهاد صوالح والدخان ما كاينش وكاع. قال لك بلي بالك راهم باغيين يخرجونا على le système تاعنا. قال لك ما فيهاش. Donc هادو مسؤولين، عباك مين تكون مسؤول عندك مسؤولية جاري مع ربي، عندك مسؤولية على الشعب، وعندك مسؤولية تتحاسب قدام ربي. Ça veut dire شحال من العبد غادي يوقفوا عليك يوم الحساب، تاع شحال من واحد بزاف. راهي أمة صاحبي. علاه دركا بداو ولاو يبنوا جوامع وكاع، جوامع خاويين، كاسا طفرت، حتى واحد ما راه يأمن. دركا على تبني جامع، كي كان في وقت الصح الناس كاع كانت motivée باش تصلي، كانت motivée باش تقرا قرآن، وكانت motivée باش الاخر وكاع، تماك ما كنتوش تبنوا لهم جوامع، كنتو مخلطينها لهم. دركا وليتو تبنوا لهم جوامع، هكا صاي طفرت دركا، trop tard، يعني rien à reconstruire، ما عندك ما دير، chacun pour soi. يجيب واحد يبدا يهفق لي تماك في القنت وصاي، طبوني يبدا يهفق. فقري تماك وصحيح. واحد قال لهم سبيطارات وكاع، بنيتو سبيطارات، بنيتو جوامع. الناس راهي تقول دركا الناس تحوس على سبيطار، تحوس كاع على جامع. على alors que بكري في وقت الفيس الناس ما كاش تخاف من المرض، فاهم؟ تجيب له مع بيش انا تجيب له طياره، تجيب له tank en face ليه، ما كانوش يخمو كاع في السبيطار هاد صوالح، يخمم غير يصلي. بكري كانوا رقيه، يداويك بالرقيه تداوى، فاهمين؟ دوكا الجزائر كاع قسموها كاع. اللي بغي يدي يجي يهدر politique. قسموها كاع، كل واحد راه يدي حقه. واحد واه، واحد لا، واحد الاخر، واحد لا. بكري ملي كانوا 99%، 99.99% فوطاو كاع باش بلادنا تكون بلاد تاع تصلي بالسيف عليك، نديك تصلي بالسيف عليك، تصلي بالسيف عليك، تصلي بالسيف عليك. ايوا بكري مين كانت هذيك تاع تصلي بالسيف عليك، عباك مين يخرج لنا واحد، يخرج لنا مشي متابعنا، مشي متبعنا وكاع تتكلم في هذيك الصفعة وكاع دار تاعها ما يتلاقاهاش وكاع. هذاك اللي من هبة ودب. وحدة مرا تهدر، مرا يا مرا تهدر، مرا كانت تهدر بكري في الجزائر، مرا تهدر وتزكي ورجال يسمعوا لها وكاع، تهدر بيهم بصفعة تماك وصاي. ما بقاتش الى الوداع، bye bye l'Algérie، bye bye l'Algérie، ها هو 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 هو، bye bye l'Algérie، bye bye l'Algérie، ها هو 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 هو. ليريكا دركا علام تاع فلسطين صاحبي، ليريكا وبوشية صاحبي. بوشية وليريكا. تصبرك في غون، تصبرك في غوندا محينك. لا لا تصبرك في غوندا، هذاك la machette هادي غير في غوندا وكاع في افريقيا، جيت غوندا وكاع. تما كيهضروا ب la machette. وجاو تم تلقاو حاشا القعرة تماك، جاو سبحان الله، استغفر الله يا ربي، يا ربي تغفر لي ذنوبي، ولكن استغفر الله يا ربي تغفر لي ذنوبي. تلمو تلقاوهم قعرة تماك في الجزائر، جايين يديروا manifestation هنا في فرنسا باش كاش ما فرنسا تبعت طيارات تحارب علينا فلسطين. حنبوك شوف البخس، ربي كيف دلنا كيف بخسنا من ما تبعوش الدين تاعنا. دايرين manifestation هنا في فرنسا اكرمكم الله باش فرنسا دير l'appui على اسرائيل. كمان العلم. علم خوتي، علم علم، ما أدراك ما العلم. معليش، صباح جايين يعايروني مطيحين لي بوما وقاع. من طيح لي بوما كي يشوفك tu es méchant قاع، هو من يشوفك tu es méchant طيح لي بوما وقاع، تما كون يزيد يقول لهم زيدوا ضربوا ضربوا بالطيارات. من يشوفك méchant يزيدوا يقول لهم ضربوا ضربوهم ضربوهم بالطيارات. عطي دين موه تماك. عطي دين موه. méchant انا معايا، انا معايا méchant. شا درت لكم انا باش تكونوا méchants معايا؟ شا درت لكم؟ انا هو بروحه مين يشوف تماك يشوفك بلي راك تعاير فيا، يقول لك t'as vu comment ils sont méchants. اي زيد طلق له missile، طلق له missile. Et plus tu es méchant معاه plus missile تولي تضربو. missile واحد ما باش عليه يدير 30000 اورو، 30000 دولار. هذوك الميسيلات غاليين عباد. ماشي missile كما اللي طلقاه هو، هذاك missile اللي طلقاه هو فيها غير الاخر. تقبحوش معايا باش ما تزيدوش تطلقوا لهم les missiles. تحشي غير روحك. لا مانيش نحشي روحي.